Au moins نشوف القبر تاع، au moins نشوف اختي نعنقها وخويا وخاوتي، ولاد خاوتي وبنات خاوتي وولاد عمي وصحابي والناس اللي يبغوني. Au moins نشوف هذوك الناس. خلوني نجي للجزائر، مكتوب ربي. ديروا قبري من طرف واللي يجي يزورني، خلوني ندخل بلاد، عاونوني يا ربك. الدولة راكم، راهم رجال وراهم les Algériens، تخلوا من هنوك هكا محمد بارتي هكا حقروا فيا وانا نوقف نقول لهم انا Algérien، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر. Toute ma vie, j'ai toujours retenu cette position. كي كنت في فرنسا، جيت l'Angleterre، j'ai toujours retenu. عمكم نقول لكم حاجة، أنا jusqu'à présent je suis algérien، ما بدلتش même الجنسية تاعي. كنت تشوف passeport تاعي تبكي يا بك. تحيا الجزائر و vive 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 الناس ملاح. تحيا l'Angleterre تاني، بصح j'ai pas le choix، j'ai plus de choix. Ça y est، راني في situation زعما لازم نهود نروح للدار، لازم obligé.